ملي تكوني سايقه الطوموبيله ديالتك وتبان لك هذيك البلاكه ديال قيف، وياك توقفي، راها مكتوب فيها قيف ماشي قيفي. قيف للرجال، اما انتم العيالات ما كاينش اللي يوقفكم. عسيري. كاينه اللي تزوجات راجل وزاد ليها في الزين زين، وكاينه اللي تزوجات براجل وزاد ليها في العمر سنين، وكاينه اللي تزوجات وتلف لطاسيلتها السبت من اثنين. اي هذا واحد خينا خاطب واحد خيتي 10 سنين، وفي كل مناسبة كيرسل ليها حولي. واحد النهار وهي تقول ليه لما كنتيش غتجي ارسل لينا السارح. هاي ملي تعطي قلبك لشي واحد وما يعرفش بقيمته، بحال الا عطيتي وردة للحمار وكلاه. هاي قال لك اسيدي الدريه ملي كيعجبها شي واحد كتبلوكيه باش ما توليش تبغيه. حولنا كنقول من الدريات كيبلوكيوني. هاي هادي واحد المرأة قالت لراجلها، قالت لي انا راه ديما كنشوفك في المنام وانت عمرك ما شفتيني في المنام. هو يقول لها انا ملي كنبغي نعس كنقرا المعوذتين. هاي هادي واحد المرأة قالت لراجلها، قالت لي شوف عبد السلام اللي ساكن قدامنا ملي ماتت لي مرتو بنا الجامع في سميتها. هو يقول لها انا راني شاري الارض كنتسناك عادتي طلقينا اللبني. اي باش تعرفوا العيالات راه غدارات وخطيرات. قال ليها راجلها ما تمشيش للعرس راني كنغير عليك، ومشات بنت خبيه عليه، وفي الاخر لقاته هو العريس. اي انتوما نوضو خرجوا شويه يضربكم البرد، راكم تقلتوا ولاد ال connexion خليوها خفاف. هذا راه سميتو التواصل الاجتماعي ماشي السكن الاجتماعي. اي البنت كتخسر على راسها 200 درهم ما بين حمام وصالون وطاكسي باش تمشي عنده هو ويخلص عليها 20 درهم ديال القهوة، وفاش كيتخاصموا كتطلع هي اللي matérialiste. اي هذا واحد الراجل ما كيعجبوش طياب مرتو، شد واحد اللوحة ودارها في الكوزينة، هو يكتب فيها إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا فليتقنه. حيدات المسخوطة وعلقتها لي في بيت الناس. هاي الراجل اللي كيشوف مرته في الدار كتكرفس وتطيب وتجفف وتمحن وما ينوضش يجيب ليها الزوجة الثانية باش تعاونها، عرفوا هداك قلبه ما فيش الرحمة. هاي انا اللي محيرني هو كيفاش العيالات صيمات والماكلة ما كتجي لا مالحة لا مسوسة. انا كنطالب بتقنية الفار داخل الكوزينة. هاي كاينه اللي تزوجات براجل وزاد ليها في الزين زين، وكاينه اللي تزوجات راجل وزاد ليها في العمر سنين، وكاينه اللي تزوجات براجل وتلف لطاسيلتها السبت من اثنين. اشتي هذاك اللي كيقرب رمضان عاد تبدا ترجع في الكريدي، عمرك لا تسلفها اسيدي ربي وتعطلت عليه عاد تشق. هذا واحد خاينه تخرج pilote ديال الطياره، واحد النهار داروا معاه استجواب في واحد البرنامج، قالوا ليه شنو هو السبب في النجاح ديالك؟ هو يقول لهم هي الوالده، كانت ديما كتقول لي سير وليدي بغيت لك طياره اللي طيرك عليا ان شاء الله. اي التدرك علاش المرأة ملي كتخاسم هي وراجلها كتقول لي عمرني ما شفت معاك النهار الزين، كيهضروا عن النهار كاع ما كيهضروا على الليل. شتي المرا دايرة بحال الكرافاطه، واخا تقجك كتخليك تبان زوين، ماشي بحال الراجل داير بحال اللوايه، الا ما حضيتيش معاه حق الله العظيم تيدخل لك عند الجيران. هاي عيطت ليا في التليفون وقالت لي راه ما بقاش فيا الحال حيت تفارقت معاك، ولكن بقى فيا الحال حيت كنت كنقول لك السبع ديالي وانت معظم كي الكلب. هاي اشتي الدريات الرقاقات راه هما اللي حلوات، والدريات الغلاضات حتى هما حلوات. ها هو الراجل فين ما تبان ليه الهمزة كياكل الخبزة. هاي اشتي الراجل عنده اكبر كذبه، هو ملي يقول لك لقيت فيك هذاك الشيء كاع اللي بغيت، بحال الا تيا اسواق السلام. هاي ملي تكوني سايقه الطوموبيله ديالتك وتبان لك هذيك البلاكه ديال قيف وياك توقفي، هذيك قيف للرجال ماشي قيفي، انتوما العيالات راه ما كاينش اللي يوقفكم عسيري. هاي اشتي الراجل اللي كيشوف مرتو في الدار كتكرفس وتمحن وتطيب وتجفف وما ينوضش يجيب ليها المرة الثانية، عرفوا هذاك قلبه ما فيش الرحمة. هاي هذا واحد خينا مبوق دخل اليوتيوب باش يتسنت لواحد الاغنية وما عنده ال connexion ثقيلة، الصوت ديال الاغنية كيتقطع ويقول لي دخلت عليك والله ملي ما حافظهاش لا سير تغنيها. هاي اشتي انت اللي كتفرج فيا راه ما كاينش شي واحد اللي يقدر يقيس لك شعره من راسك ما دمت اصلع. المرأة مفرد وليس لها جمع، والنساء جمع وليس لهم مفرد. اللغة العربية وما قدرش تفهمهم، ويجي واحد ويقول لك النساء ما تفهموش ليا. هذا واحد الطالياني وميريكاني ومغربي امشاو عاد الشوافه تشوف ليهم زهرهم. ادخل عندها الطالياني قالت لي انت غادي تعيش فقير عامين وغترجع غني. ادخل عندها الميريكاني قالت لي انت غادي تعيش فقير 3 سنين وغادي ترجع غني. ادخل عندها المغربي قالت لي انت غادي تعيش 4 سنين فقير، وقال ليها من بعد، قالت لي من بعد غتولف. اي اسمعوا نقول لكم واحد الحاجة، كاينين جوج ديال الحوايج هما اللي كيهدئوا الاعصاب، الفلوس والرقاد. واللي باقي يقول لي الليمون ولا الحامض حق الله العظيم تنعصرهم لي في عينيه. واي اتوحشها هو يصيفط ليها message قال ليها طلي من الشرجم رانا توحشتك. ملي طلات عليه بلا ماكياج هو يعاود يصيفط ليها message قال ليها بلا ما طلي راه خوك كيطل. هذا واحد دري صغير قال لمو قال ليها شتي يا ماما بابا اكبر خواف على وجه الارض. قالت لي كيفاش ولدي ما فهمتش. قال ليها ملي ما كتكونيش في الدار كيجيب جارتنا تبات معاه. هاي هادي واحد المرا توضر ليها راجلها، مشات هي وولدها على البوليس، هما يقولوا ليها البوليس وصفه لينا كي داير، قالت ليهم طويل وشعره رطب وحنين. نقص الدري ويقول لا ماما ماشي بابا هذا. قالت لي سد فمك سد فمك اوليدي خليهم يجيبوا لينا واحد خور جديد. هاي والاخوان انا راني غادي نحيد الحساب ديال الفيسبوك والحساب ديال الانستغرام وحتى الحساب ديال التيك توك. واي اللي بغاني يتواصل معايا في الحساب البنكي. هاي هادي واحد المرأة مسكينة دخلتها الموت وبدات كتحتضر، وجالس حداها راجلها وبدات كطلب منه السماحه. قالت لي اسمح لي، راه شحال من مره كنت كاع ما كنبغي نصبن لك حوايجك باش نخليك معفون ويضحكوا عليك الناس. قال ليها ما كاين باس ابتي رقيه، ما كاين باس. قالت لي اي اسمح لي، اسمح لي، شحال من مره جبت اللحم وشويتو وكليتو عب وحديتي وكاع ما خليت لك حقك. قال ليها ما كاين باس ابتي حليمه، راه الموت هادي. قالت لي اسمح لي، اسمح لي. هو يقاطعها، هو يقول لها ورقيه وانت صافي، يعني الشيطان هو هذا، انا جيت ودرت لك السم فيها تايو.